الله يسعد مساك يا ابو فارس. ومساك يا رب. اهلا اهلا بابو عصام. شلونك ابي؟ الله يرضى عليك. كمل كاس الشاي تبعك، انا بدي احكي مع ابني كلمتين بعد اذنك. على راسي يا ابو عصام، ولو الله يطول عمرك. عيش يا رب. تعال. اطلع حاف ابو الفوارس مشان ما تاخذ. مور يا ابي. ابي بعد بكره كتب كتابك. بعد بكره؟ بعد بكره، ايه بعد بكره. ايه على خيرة الله يا ابي. ان شاء الله على خيرة الله، وان شاء الله تنتهي الامور على خير. امين. المهم لك ابي، شو بدنا نسوي مشان المخلوقة خيرية؟ والله يا ابي خيرية حرمتي وام ابني، وقيمتها راحت دم كبيرة عندي، حتى لو بدها طلاق. ابي انت شو شايف؟ انت شو شايف هي بدها؟ معلوم لا يا ابي، معلوم لا، بس اذا اخوها عم يزن عليها وهي تنحت، انا ما بقدر اغصبها تعيش معي، رح خليها تشوف كرامتها مثل ما بدها. اصيل ابي، بدها اصيل، اي والله. بس شوف سيرة الطلاق ما بتطلع من لسانك، ما بتطلع من لسانك، لو بدك تقصه قصة ما بتطلع من لسانك انت. طيب واذا ما رضيت تعيش معي؟ ابي سيرة الطلاق ما بتطلع منك، فهمت علي؟ ما بدها ترجع، نحن موجودين وبنحكي ورح نضل ناخذ ونعطي ليطلع لساننا من حلنا، بنضل ناخذ ونعطي، بس سيرة الطلاق ما تطلع من لسانك انت، ما بتطلع منك. ماشي يا ابي امرك، ما راح اجيبها على لساني. اي الله يرضى عليك. ابي من بكره بدي اياك تفتلي الشام مقفلة، بدي هلال، بدنا نجيب خبره لهلال، بدي اعرف وين هلال، بدي اعرف وين اراضيه، فهمت علي؟ فهمت يا ابي، وراح افتل الشام كلها لعيونك. يلا الله يرضى عليك، روح ارجع لعند عم كفار يشرب لك هالشاي معه، لا تخلي حارة بالزلطيك مفتوحة. انا رايح عند عمك ابو حلدي. الله معك يا ابي، الله معك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته، شو صار معكم ابي؟ والله ما لقيناه يا ابي، رحنا على سوق ساروجة ما لقيناه، نكتنا الشام كلياتها ما لقيناه، ما في حدا اسمه هلال العبتان، ما في. خير ان شاء الله، خير خير خير. شرفك يا ابو عصام، شرف، وصل الباب، يلا. شو الحكي؟ يلا يا رجال، الله يقويكم، يلا. فوتوا فوتوا، يلا يا رجال. يا أهل المروة والعزة والكرامة والطيبة والنخوة والشعب والشباب، ننسى الأيام الصعبة والمحبة نلم جراحنا، والدنيا بتضحك لما بنضحك بتزين أفراحنا. يلا يلا يا عيني عيني. الله يبارك فيكم. ساعدوا اللي ساعدوا. ايه ايه ابني، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. هات العرق، هات العرق. المفصل التحتانية من السفل.